كيفاش تعامل الامن مع مجموعة من الاشخاص ولو انهم قلة، 5 او 6 اشخاص من بينهم نساء ذو اعاقه، كيفاش تعاملتوا وعمات لكم البصيرة وتعاملتوا معهم بذاك الطريقة، الضرب والتنكيل والدفع امام الصحافة، وكانك تقول للشعب اغرب عن وجهي كما كان نوعه انسان، يا معاق يا صحيح، خرج وقف يحتج، عطية الحصى، رجعو، سكت، ما عندكش الحق حتى طالب مطالبك بطريقة سلمية ولو انه حق مشروع كما قلت. نجحتوا بامتياز في التفريق، اللي بغى يطالب بالمطالب نتاعو يخرج بوحدو، ما كيلقاش الدعم تاع المواطنين، لانه في الاخير وفي الاول مواطن، مادام انه كيخرج يطالب بالمطالب نتاعو على الاقل يلقى الشعب جنبه. للاسف هادشي ما وليناش نشوفوه، تفرقات القضية كلها، كيقولوا راسي يا راسي. ديوني الحبس حيت انا مجرم، انا مكفوف، طالب الحقوق.